المغاربة رجال، المغاربة ما كاينش بحالهم، المغاربة واعرين. من ترابك، من جبالك، من هوائك، من مدنك، من كل شجر وحجر يسكن ارضك يا مغرب. ما يمكنش تدوز من حدا مرجان او كارفور وما تلقاهمش. الناس خارجين ومعاهم سيارة وكيجمعوا في المواد الغذائية، كيجمعوا في ملابس، احذية، خبز ومواد غذائية. وتخيل معايا حتى الفاس والبالا اللي داز من حداهم كيمشي كيشري اي حاجة بغا يساهم بها وكيعطيها ليهم، وهما كيتكلفوا بالتوصيل الاماكن المتضررة من الزلزال. الزلزال اللي ضرب نواحي مراكش بالقوة ديال 7 ديال الدرجات على سلم ريشتر، دمر بزاف ديال الدواور في اقليم الحوز ومراكش واقاليم اخرين في تارودانت. تارودانت اللي باقي فيها الناس مساكن تحت الانقاض، المنازل طاحوا والناس باقيين كيصارعوا على قبل البقاء، وكاينين ناس اخرين اللي مشاو ليهم ديورهم وما لقاو فين ينعسوا او ما ياكلوا. نضربونا كيك نفتحنا ما كيونا ربي البركة، ازاخ تعاونم ازاخ تعاونم ورزر نخلي والو بلا سيدي ربي تبارك وتعالى، لا ما نشا لا ما نغنق لا ما نسندا. هاد الناس مساكن اللي البعض منهم غير البارح كانوا خدامين كاملين رجال وعيالات واطفال في بناء مسجد في احد الدواوير، واليوم راب عليهم كلشي للاسف. المغاربة بينوا العالم كامل باللي هما يد واحدة، يقدروا يختلفوا في الكره والراي واللهجات، ولكن في وقت الشدة كيتجمعوا وما كاينش فرق بين امازيغي وعربي وصحراوي، احنا كاع مغاربة. ما كاينش منين دوز، ما كاينش منين تقدى والو. شو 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 شو. واو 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 واو. الله شو الخير شو الخير شو الخير شو الخير شو الخير شو الخير. والله ما يمكن وحق الله. شو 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 البنات، شوفوا البنات، شوفوا الناس، شوفوا الناس. المغاربة اللي خرجهم الزلزال للشارع وعاشوا ليلة مرعبة، ولكن ما نساوش خوتهم، خرجوا في كاع المدن وبزاف منهم شاد الطريق حاليا باش يشارك ويساعد باللي قدر عليه. العالم كامل حاليا باغي يساعد المغرب بحال فرنسا وامريكا والجزائر وتونس وبزاف ديال البلدان، ولكن المغرب حتى لهاد اللحظة ما قبلش من بزاف ديال البلدان، وقبل من اسبانيا وبريطانيا فقط. فالحمد لله ولاد البلاد قايمين بالواجب ديالهم من داخل الوطن وخارج الوطن. الحمد لله على الحب اللي كاين بيناتنا، الحمد لله على العاطفة، الحمد لله حيت حنا يد واحدة، وهذا الشيء اللي بيناتنا كمغاربة ما كيتقدرش بثمن وبزاف غيحسدونا عليه. الحمد لله. حاول تبارطاجي هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالك باش يوصل بزاف ديال الناس، واللي ما ساهمش غادي يساهم. بارطاجيو الفيديو ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. تهلاو.